والآن سنقوم بتوصيل الأقطاب السالبة للبطارية بالمفاتيح. نحضر سلكا أبيض ونعري 3/4 إنش من المادة العازلة في هذا السلك، ونثنيه حتى يستطيع الدخول في أطراف المفاتيح أحادية القطبية ثنائية المسار المركزية. نقوم بثني سلك وندخله ونعمل حلقة منه لنوصلها للنهاية الوسطى في المفاتيح. وقمنا باختيار سلك أبيض هنا لسهولة تمييزه عن لون البطارية الأسود، إذ أن حامل البطارية الأسود يجعل من الصعب تمييزه. كما يمكن استخدام أي سلك ملون طالما كان مصنوعا من النحاس أو الألمنيوم أو أي نوع موصل للتيار. والآن نقوم بلف السلك حول تلك النهاية التي تخرج من المفتاح أحادي القطبية ثنائي المسار. وكما نرى هنا فإن السلك يقف بشكل مستقيم، وذلك سيجعل من السهل توصيله. والآن نقوم بقص الجزء الخلفي من السلك، وفي الواقع قمت بتقصيره أكثر مما ينبغي، بحيث يبعد السلك ما يقارب نصف إنش عن قاعدة البطارية AA في النهاية. والآن سنقوم بتوصيل أطراف أو مركزي المفاتيح مع بعض، ولنقوم بذلك ينبغي علينا أن نجرد حوالي نصف إنش من السلك من كلا الطرفين مما تبقى من السلك الأبيض. ومرة أخرى سنقوم بإدخال السلك الأبيض في أطراف البطارية، ولهذا فإن هذا السلك يدخل في الطرف المركزي المقابل للمفتاح. والآن نقوم بتعرية الطرف الآخر من السلك لتسهيل عملية وصله بالطرف الآخر. وهذا بالطبع يمكننا من وصل أطراف البطارية السالبة بالمفاتيح، وهذه المفاتيح تمكننا من عكس قطبية المحركات التي تعمل على دعم الروبوت. إنها طريقة بسيطة لبرمجة أجزاء الروبوت. حسناً، نحن الآن نقوم بإدخال السلك هنا ونربطه، ومن ثم نستخدم كماشة الأنف الطويل لإحكام عملية الربط بالشكل الصحيح لضمان مرور تيار كهربائي خلالها. ومن الضروري أن تكون هذه الروابط محكمة بشكل جيد، وإلا لن يتدفق التيار، وبهذا لن يعمل الروبوت بالشكل الصحيح. كما إننا لم نقم باستخدام اللحام هنا، وكما ترون أن الأسلاك تبدو طويلة بعض الشيء، وهذا يبدو غير محكم الربط. وما أفعله الآن هو تقوية توصيلها بالمفتاح الآخر. والسلك الذي ربطناه للتو يبدو طويلا قليلا، فلذا سأحاول تقصيره ليس بالقص بل بلفه، ومن ثم سوف ألفه حول ذلك السلك الظاهر تماما كما فعلنا مع الصمامات والمقاومات من خلال لف الأسلاك مع بعضها البعض. وهذا سيمكننا من امتلاك روابط قوية فضلا عن وصل الطرف السالب للبطارية مع المفاتيح. والآن سأقوم بتسوية السلك الأسود، ومن ثم سأقوم بقصه قليلا ثم تجريده مرة أخرى، حيث نقوم بتعرية نصف أو 3/4 إنش من السلك الظاهر. ومن المهم أن يكون هناك سلك إضافي في حالة كان السلك قصيرا جدا. ومن الصعب هنا القيام بتجريد السلك من العازل، ذلك لأن العازل لين، فلذا ينبغي تعريته بحرص، وذلك لعدم إتلاف الأوتار الداخلية. وكان من الأفضل أن يكون هذا السلك المعزول صلبا، ولكنه ليس كذلك. ونقوم الآن بلف الأوتار مع بعضها البعض مع الأسلاك، وهذا سيمكننا من وصل الطرف السالب للبطارية مع المفاتيح لاستكمال بناء الدائرة التي نحتاجها لتشغيل الروبوت. والآن سنقوم بربط بلف الأسلاك مع بعضها البعض، وهي خطوة صعبة نوعا ما، وذلك لأن الأسلاك المجدولة تمتد في كل مكان، ومن الضروري أن نضع تلك الأسلاك المجدولة على الجهة المقابلة للسلكين المركزيين الصلبين الآخرين، ومن الضروري أن نجعل الأسلاك المجدولة الأخرى على السلكين المركزيين الصلبين الآخرين، وذلك أنه في حال وجود أي سلك غير موصل صحيحا فهذا قد يسبب مشاكل في الربط والتوصيل. ومرة أخرى هنا نقوم بربط الأسلاك مع بعضها البعض، لذا نحتاج إلى هذه الكماشة. كما حاول أن تجعلها أقرب بقدر ما استطعت. ومن أجل التوصيل الجيد نقوم بتغطية السلكين بقطعة من رقائق الألمنيوم، والتي نلفها حول الأسلاك تماما كما فعلنا مع الصمامات الضوئية، ونهدف من وراء ذلك إلى منع الأسلاك المجدولة من الامتداد في مكان آخر، كما تساعدنا أيضا في توصيل الكهرباء. وأحيانا يكون من الصعب لف رقائق الألمنيوم بشكل محكم حول المفاتيح أو بالأحرى حول الأسلاك، ولكن بإمكانك القيام بذلك. ومن ثم علينا التأكد من أن جميع الأجزاء موضوعة في أماكنها، ومن ثم وضع مادة عازلة هناك. ونأخذ الآن قطعة من شريط اللاصق تبلغ حوالي نصف إنش لنلصقها بإحكام هنا، وذلك للتأكد من أن هناك توصيلا جيدا. حسنا، كل هذا للتأكد من وجود توصيل جيد. قبل الشروع بأي شيء آخر وقبل استخدام الصمغ الساخن يجب علينا القيام بفحص تدفق التيار وتوصيل الصمامات. ها هو المفتاح يعمل ويشير إلى أن السلك السالب يعمل تماما، ونقوم بفحص الطرف الآخر أيضا وها هو يعمل. والآن يتدفق التيار خلال هذا الجزء من الدائرة، وما سنقوم به الآن هو وضع الصمغ الساخن على طرف البطارية السالب لتثبيته في مكانه، وتأكد من فصل توصيل المقاومات قبل البدء في ذلك. والآن نقوم باستخدام بعض من الصمغ الساخن ما يقارب نصف حجم القطعة النقدية،
وذلك لتغطية الروابط. كما يجب علينا التأكد من أن الصمغ الساخن يغطي السلك بشكل كلي، وهذا سيساعد في تثبيته في المكان عند تشغيل الروبوت. والآن نحن جاهزون للقيام بالخطوة التالية.